السلام عليكم الاخوان، هذا الفيديو غادي يكون خاص بالنسبة للناس اللي باغيين يبداو التجارة الالكترونية في المغرب وما عارفينش منين يبداو. صراحة بقيت كنقلب في يوتيوب على هذا الموضوع هذا، كيفاش انك تبدا التجارة الالكترونية في المغرب. بقاو يطلعوا لي بزاف ديال les vidéos، اللي كيقول لك اجي تبدا التجارة الالكترونية ب 0 درهم، اللي كيقول لك اجي تبدا التجارة الالكترونية بدون راس المال، اللي كيقول لك اجي تبدا التجارة الالكترونية ب 5 دولار. صراحة استغربت، ما عرفتش منين كيجيبوا الناس هاد المواضيع هادو، ولكن اللي بان لي منطقي هو ان هاد الناس هادو فقط youtubers، الطمع ديالهم فقط في les vues ديال يوتيوب. الصراحة الا بغيتي تبدا التجارة الالكترونية في المغرب غادي خصك vraiment راس المال، غادي خصك انك تستثمر. وانا كيبان ليا انه الا بغيتي تستثمر فغالبا غادي يكونوا جوج استثمارات، يا اما غادي تستثمر بالوقت ديالك، يا اما غادي تستثمر بالفلوس ديالك. الا كانوا عندك الفلوس مزيان، لانه الفلوس غادي يختصروا عليك بزاف ديال الوقت، ولكن في حاله انه ما عندكش واحد راس المال باش تبدا ديال الكاش فلوس، هذيك الساعة ممكن انك تستثمر الوقت ديالك، وهنايا كتكون الوقت طويلة، يعني كتاخذ لك بزاف ديال الوقت باش انك دوز تخدم vraiment في التجارة الالكترونية. donc الا ما عندكش راس المال كنفضل انك تتعلم شي مهارة، مثلا الا كنتي كتعرف l'anglais ديال الترجمة، مثلا كتعرف تصمم des logos، ولا كتصمم صور ولا بحال هكا، ممكن انك يعني تليستي ولا تابلودي الخدمة ديالك في بعض المواقع اللي كيوفروا هاد الخدمات هادو. مثلا كاينه خمسات، كاينه Fiverr، هادو هما جوج ممكن انك تبدا منهم اللي كيبانوا ليا ساهلين ومعروفين. donc انت في الاول الا ما كانش عندك راس المال كنفضل انك تتعلم شي مهارة وتمشي يعني تابلوديها في هاد les sites هادو وتسنى يجيوك عملاء، وهاديك الساعة بدا كتنمي راس المال ديالك، بدا كتبيع ال service ديالك وفي نفس الوقت كتنمي راس المال ديالك. هذيك الساعة ملي كتجمع واحد راس المال اللي محترم، مثلا كتجمع واحد 5000 درهم ولا 10000 درهم، هذيك الساعة يمكن لك انك دوز تخدم التجارة الالكترونية. لان التجارة الالكترونية كيخصها واحد راس المال، كيخصها واحد ال capital. مثلا انت باغي دير مثلا باغي تبيع واحد ال produit، فهاد ال produit عنده واحد les charges، خصك انك الا بغيتي تجيب ال client انه يشوفوا ال produit ديالك ويشريوه خصك ميزانية. الا بغيتي انك يعني تشري هذوك les produits من عند الجماله ولا من عند ال fournisseur فخصك واحد الميزانية. الا بغيتي انك تعيط على ال client ولا بغيتي توصل له الطلب ديالو فغتخصك واحد الميزانية. donc هنا من الحماقة انك تقول لي اجي تبدا التجارة الالكترونية ب 0 درهم، لانه هذا ماشي logique. donc كما قلت لك ما عندكش راس المال، كنفضل انك توفر الوقت ديالك ولا تستثمر الوقت ديالك، تعلم شي مهارة، من بعد يمكن لك تبيع هذه المهارة في احد المواقع اللي كيوفروا لك يعني بيع الخدمات، مثلا كما قلت خمسات ولا Fiverr. من بعد ما كتنمي راس المال ديالك هذيك الساعة يمكن لك دوز تخدم التجارة الالكترونية في المغرب، تعلم Facebook Ads، تعلم كيفاش انك تدوي مع الناس اللي خداو عندك هذاك ال produit، تعلم كيفاش انك تنيغوسي مع الجماله، تعلم كيفاش انك تقاد des landing pages ولا تقاد ال produit ديالك في store، تعلم كيفاش تعلم ال copywriting، تعلم كيفاش دير les ads في الفيسبوك ولا في جوجل ولا في تيك توك. ولكن في الاول كنفضل انك تبدا بالفيسبوك. هكا كنشوف كيفاش يمكن لك انك تبدا ال domaine ديال التجارة الالكترونية في المغرب. كنستبعد هذوك المواضيع اللي كيقول لك انك راه ممكن تبدا بدون راس المال ولا ب 0 درهم. donc الا تبعتي هذه الامور ما كنظنش انك غادي تمشي مزيان، لانك غادي تلقى راسك يا النهار الاول فاش غادي تبدا غادي يخصوك فلوس وما غاديش تلقى عندك والو، وغادي تلقى انه هذيك الفكرة ديال تبدا التجارة الالكترونية في المغرب بدون راس مال يعني لا فائدة منها. donc هذا هو ال logique اللي كيبان لي انايا. الا بغيتي تبدا التجارة الالكترونية في المغرب خاصك تستثمر جوج الحوايج، يا اما تستثمر وقتك يا اما تستثمر فلوسك. الا كانوا عندك فلوس راك غتوفر وقت، ما كانوش عندك فلوس راه غتبقى عندك الوقت وغادي تستثمرها باش انك تجلب راس المال، وهذيك الساعة يمكن لك تبدا هذا ال domaine. donc انا هكا كيبانوا لي الامور، ربما يكون عندكم راي مغاير، كنتمنى تبارطاجيو معايا الافكار ديالكم، وان شاء الله من هنا لقدام غادي يكونوا يعني des vidéos ان شاء الله مزيانين على التجارة الالكترونية، غادي نبارطاجي بزاف ديال المعلومات ان شاء الله بحول الله الرحمن الرحيم. وحتى لهنا تحياتي لكم، الى اللقاء.